السلام عليكم ويا أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتي فنون الجلابة والقفطان المغربي. في هذا الفيديو غادي نقدم لكم واحد التشكيلة راقية ومميزة ومنوعة من الجلابة المغربية جديد 2025، جديد هذا الصيف هذا. تلقاو في هذا الفيديو هذا واحد التشكيلة منوعة ومميزة بجميع أنواع الخياطة. خليكم على فيديو للأخير وما تنساوش تشتركوا في القناة إلا كنتوا أول مرة تشوفوها، وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. ونبداو إن شاء الله بهذا الموديل. ونبداو بهذا الموديل البنات كيف ما كتشوفوا معايا، جليبه deux pièces مخدومة بالزواق ديال المعلم باللون ال orange والاسود، القميص ديالها باللون الاسود وجليبه باللون ال orange. شوفوا معايا البنات المزيج ديال الالوان والتناسق ديال الالوان، ما شاء الله جات جليبه رائعة وهماويه كتبان في اللبسه ديالها. شوفوا معايا مخدومة هكا بالخديمه خفيفة على طول الجلابه بالبرشمان. شوفوا معايا كيفاش جات، والطرزه كاينه كذلك في الكميمات ديال الجلابه. شوفوا معايا البنات كيفاش جات، ما شاء الله جليبه راقية وهماويه لهذا الصيف هذا. نمروا للموديل الاخر وندوزو لهذا الموديل هذا البنات. كما كتشوفوا معايا جليبه une pièce باللون الاسود مخدومة نص طوق بالصفيفه والعقيدات بلديين. شوفوا معايا كيفاش جات، ومخدومه بطرز الابره الشرقية باللون كذلك ال orange. شوفوا معايا البنات تناسق الالوان ما شاء الله، الاسود وال orange جاو كيحمقوا ما شاء الله. جليبه جات هماويه في اللبسه ديالها، انيقه في نفس الوقت. شوفوا معايا كيفاش الطريزه كاينه حتى في الكميمات. شوفوا معايا كيفاش جات جليبه ما شاء الله، جات كتحمق وتقدروا تلبسوها في هذا الصيف هذا، فهي جليبه مميزة. وندوزو للموديل الاخر، جليبه كذلك باللون الاسود كتجي deux pièces. شوفوا معايا البنات جليبه deux pièces بالقميص ديالها مخدوم بالزواق ديال المعلم والسفيفه والعقيدات. شوفوا معايا كيفاش كيبان لكم الموديل ديالو. وجليبه كذلك باللون الاسود مخدومة. شوفوا معايا البنات الخدمة ديالها خفيفة ما فيهاش العقيدات حتى شي حاجة، باللون البيج. شوفوا معايا كيفاش عطاها واحد الجمالية واحد الاناقة ما شاء الله، ومخدومه بالطرز. شوفوا معايا البنات الطريزات كيفاش جاو في الكميمات وفي الكتيفات، وكذلك جاو في الجناب ديال الجلابه هابطين حتى لتحت. جات جليبه هماويه وخصوصا العاشقات اللون الاسود. نمروا لهذا الموديل حتى هو البنات جليبه deux pièces. شوفوا معايا ما شاء الله مخدومة بالراندا ومخدومه كذلك بالكروشي. شوفوا معايا البنات كيفاش جات هذه الخدمة ديالها ما شاء الله كتحمق العاشقات الجلابه بالراندا. شوفوا معايا القميص ديالها مخدوم بالراندا خفيفة بالضريس كذلك ديال الراندا، والجليبه مخدومة براندا خفيفة على طول الجلابه. شوفوا معايا كيفاش جات، والكميمات مخدومين بالكروشي. شوفوا كيفاش جات البنات الخدمة ديالها ما شاء الله جد جد راقية، وحتى اللوين مخدومة يعني اللون في اللون. جات هكا جليبه simple وفي نفس الوقت انيقه وكتعطي واحد الاطلاله رائعة. وندوزو للموديل الاخر. شوفوا معايا البنات هنايا عندنا جليبه بالراندا كذلك جليبه deux pièces ما شاء الله البنات. الراندا لا يعلى عليها، الخياطة الراندا ما شاء الله كتجي جليبه ديالها فخمة وراقيه. شوفوا معايا كيفاش جات مخدومة بالراندا جليبه deux pièces بالقميص ديالها، القميص مخدوم براندا خفيفة والضريس. شوفوا معايا كيفاش داير، وجليبه مخدومة براندا حصيره عريضة. شوفوا معايا كيفاش جات البنات بهذا اللوين هذا في الموف، والقميص ديالها بال dégradé ديالو جات انيقه وفخمه في نفس الوقت، كتليق حتى للمناسبات. شوفوا معايا البنات كيفاش دايرة جليبه هماويه ما شاء الله. ونمروا لهذا الموديل حتى هو جليبه ديال راندا ما شاء الله، حتى هي تقريبا نفس الموديل اللي شفنا في الاول دابا، حتى هي تقريبا نفس الموديل. شوفوا معايا كيفاش كتجي البنات جليبه deux pièces براندا حصيره عريضة ومطروزه وفيها الراندا ديال الحبة. شوفوا معايا في الكوزات، وكاينه القفيطين ديالها حتى هو بالثوب خفيف كما كتشوفوا مخدوم براندا خفيفة وبالضريس. شوفوا معايا البنات جليبه انيقه حتى هي مخدومة اللون في اللون. شوفوا معايا هذا اللون البنات كيفاش جا انيق ورائع للسيدات اللي كيعشقوا جليبات ديال الراندا. جات ما شاء الله جليبه هماويه وراقيه تقدروا تلبسوها في هذا الصيف هذا ما شاء الله، جات كتحمق. وندوزو للموديل الاخر. شوفوا معايا البنات، هنايا عندنا جليلبه deux pièces حتى هي باللون الاخضر. شوفوا معايا كيفاش جات بالقفيطين ديالها حتى هو بالثوب خفيف وجلابه مخدومة بالسفيفه والعقيدات بلديين. شوفوا معايا البنات، ومطروزه بالطرز الرباطي في الكميمات. شوفوا معايا كيفاش جات، يعني واحد اللمسة تقليدية رائعة، جات جليلبه ما شاء الله. وندوزو للموديل الاخر. وهنايا كذلك عندنا جليلبه بالراندا. شوفوا معايا البنات في الغوزانتيان، جات ما شاء الله رائعة بالراندا، حصيره مخدومة بالحبه في الوسط ديال الراندا. شوفوا معايا كيفاش جات انيقه، مخدومة اللون في اللون ومخدومه بالغرزه الفرنسية في الجنيبات ديال الراندا. ما شاء الله جات كتحمق لصاحبات او لعاشقات الراندا. وبهذا كنكونوا سالينا la vidéo ديالنا، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وجليلبات جداد. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وخليتكم على خير.